باسم المجموعة الوطنية للمجازين المعطلين باقليم بركان، وكنحييو جميع الجماهير الشعبية المتضامنة هنا وكذا الهيئات السياسية والحزبية والنقابية والحقوقية. نحن الآن في 17 من أفريل نحتفل بالذكرى الخامسة لتأسيس المجموعة الوطنية للمجازين المعطلين باقليم بركان، اللي كتشكل امتداد لنضالات المعطلين على المستوى الوطني. جئنا هنا لنذكر بأننا ل3 سنوات ولم نجد من المسؤولون حلول واقعية لأزمة العطالة، فقط دائما الوعود الكاذبة والتماطلات وسوف ودائما لجنة مور لجنة ولجنة مور لجنة، والحال هو الحال، والتوظيفات دائما تتم بشكل غير شفاف وغير نزيه. دائما كاين الرشوة، كاين الفلوس، كاين المحسوبية، كاين الزبونية، وكيبقاو المجازين المعطلين اللي هما ابناء الشعب وحاملين لاجازات وعندهم كفاءة عالية كيبقاو دائما خارج السياق وخارج هذه المباريات. ولهذا جئنا اليوم لنقول بأننا ناضلنا وسنناضل وسنستمر في النضال لتحقق مطلبنا العادل والمشروع في التوظيف المباشر. وتحية نضالية للجميع من سندنا، والسلام عليكم ورحمة الله.